الجنة وجدران القبر، أشتاق لك بعمق. أيها المقيم في خلود بين أبواب الضلوع وحنايا القلب، متى نلتقي ثانية؟ نفذ صبري، بينما ما زلت أبحث في قبح هذه الدنيا عن نعمة الصبر الجميل الذي كان في قلبك منذ الأزل مكمنة. أشتاق والله. ريثما نلتقي. أحبك. وأشياء أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. في هذه السلسلة بالذات أود أن أخبركم أن تحتفظوا بكتاباتي فيها، لأن كل ما قرأتموه في حياتكم السابقة يتضاءل هنا ببساطة، لأن هذه السلسلة هي حياتكم الأبدية القادمة. وبوضوح هذه السلسلة هي خلاصة ما تعلمته في حياتي من تمرغ بين الجثث، والتي عايشتها لسنوات طوال كعابر موتى سيلقى حتفه حتما بين جثتين. أعرف أن هذه السلسلة قد لا تحوز عند البعض شعبية قصص المشرحة الاعتيادية المتقلبة في حالة هستيرية بين الرعب والكوميديا والموعظة، التي سبق وطرحناها العدد الأول منها في سلسلة والموتى يتحدثون أيضا. ولكني أقسم لكم سيأتي يوم وتكون كتابات هذه السلسلة كرسومات دافنشي تباع في مزادات كريستي بلندن لكل المقربين من الموت وبآلاف الدولارات. لقد كذبوا علينا يا سادة، كذبوا علينا حين أخبرونا أن الموت هو البعبع الكبير، بينما الموت هو مجرد انتقال لحياة أخرى، مجرد خروج من سجن، مجرد عودة إلى بيتك الدافئ، بينما أنهيت اختبار الحياة وعرضت عليك نتائجك في انتظار يوم النتيجة النهائية وإمكانية حصولك على درجات الرأفة. أما الأرواح نفسها فتهيم حولنا تماما بعد أن غادرت أجسادها للأبد، وكل ما سيذكر لاحقا هنا من علامات حسن وسوء خاتمة تظهر على بعض الأجساد إنما هي كرامة ربانية يرسلها الخالق العظيم لنا ليخبرنا أن موتهم لم يكن أبدا نهاية، وأنهم الآن في حال أفضل كثير. تحلل الأجساد وتعفنها هو الشيء الطبيعي الاعتيادي لجميع المخلوقات، التي أصبحت بعد موتها مجرد جماد رمي لا يحتوي على أي لمحة للحياة، حتى يأتيها الأمر المطلق من الله للبعث. أما من تحفظ أجسادهم دون تحلل رغم بقائهم في الظروف الاعتيادية المناسبة، الذين سنستعرض أمثلة لهم لاحقا، فيحتمل أن يكون بينهم وبين الله سر وعهد، فحرم الأرض على أجسادهم ليبقوا أحياء جسدا وروحا. ولذا ربما هم الوحيدون الذين وصفهم الله تبارك وتعالى بقوله: بل أحياء عند ربهم يرزقون. بعد قراءة هذه السلسلة أعدكم أن تحبوا الموت، ستطمئن قلوبكم، سيطمئن المرضى والعجائز وكبار السن، سيعرفون أنهم قد خدعونا وأن الموت ليس مرعبا أبدا،